أهازيج أمازيغية تبدد سكون جبال أغبال، فمظاهر الاحتفال بعيد الأجداد عادة مترسخة في كل قرية وفي كل بيت يعمه التفاؤل بالخير والوفرة. ان شاء الله نفرح ديس عام، ان شاء الله اسكواس دا جديد، اسكواسنا الخير يفدي الخير ويفدي لهنا ان شاء الله. سفالاس الحشيش، ان شاء الله ربي يستوجبنا دعاتنا ويستوجبنا كلش ان شاء الله. كذا الدراري كما كاوكاو، الحلوى وذاك الشيكولا وكذا، يعملوا sachet كاع، اللوز، الجوز، كلش يجيبوه الزراري. نحتفلوا به ونوجدوا فيه اطباق تقليديه، يعني نطيب في خبز بصل، وحنا هنا المنطقة تاعنا يقولوا له اغرم من البصل، ونطيبوا بزاف اطباق منها البركوكس، سفنج، البغرير. نقعدوا ديما نحتفلوا به، ما نخليوه لولادنا. موروث شعبي يعد ركيزة لهويتنا الثقافية. هذا هو الكسكس تاع البلوط، مدايرينو سقيه تاع خضرة مع الفول مع العدس، واللي عنده حم يدير واللي عنده دجاج عربي يدير. ماذا بينا نروجوا للتراث هذا والعادة هذه وتبقى راسخه، والصناعة الثقافية تبقى راسخة في الشعب هذا، المنطقة هذه، باش ما تروح. الاحتفال بعيد السنة الأمازيغية عنوان لاعتزازنا بذاتنا الحضارية وقيمة تاريخية اجتازت مختلف العصور والحضارات.